السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة إن شاء الله. ورمضان مبارك سعيد على جميع المتتبعين والمتتبعين الجدد. كنقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم في الفيديوهات الأخيرة. المهم كنتمنى أن رمضان يكون يدوز عندكم زوين وإن شاء الله دوزوا بصحة وسلامة باش ما تمنيتو. اليوم غنشارك معكم اقتراحات اللي يمكن لكم توجدوها الأول يوم مائدة رمضان إن شاء الله. اقتراحات لي سهلة متنوعة وكتجي لذيذة بزاف. المهم بقاو معايا من الأول حتى الأخير باش تشوفوا كاع المكونات وكاع الوصفات إن شاء الله، لأنهم صراحة غادي ينالوا استحسانكم وكلهم صراحة زوينين وكيستحقوا التجربة، والمذاق ما نقولش لكم كيجي رائع. أول حاجة غادي نبداو بها هي التحلية. غنحتاجو ليها هنا 7 الحبات ديال التمر، وغنحتاجو شويه ديال اللوز والكركاع اللي يكونوا محمرين، حبه ديال الموز، نصف لتر من الحليب، وعلبه ديال الفلون بنكهه الفاني. يمكن لكم ديروا الفلون اللي كيكون هكا بالسكر، انا اختاريت عفوا ندير هاد الفلون هذا اللي كيكون بدون سكر. انا هاد التحليه هذه غنديرها بدون سكر، يمكن لكم تضيفوا نتوما السكر على حساب الذوق ديالكم. بالنسبه للتمر هو اللي غادي يحل ليا هاد التحليه وكتجي زوينه. المهم غنحيد العلف ديال هذاك التمر وغادي نجيب الخلاط الكهربائي وغنوضع فيه التمر وكذلك داك اللوز والكركاع اللي محمرين والحبه ديال الموز، وصافي غنضيف عليه هذاك الفلون اللي بنكهه الفاني. المهم نتوما بغيتو ديروا الفلون الاخر اللي كيكون فيه السكر يمكن لكم، اولا يمكن لكم ديروا غير هذا ديال 2 دراهم وتضيفوا معاه واحد 2 معالق ديال السكر الا بغيتو تزيدوا شويه الحلاوه. المهم غير بهاد التمر هذا وبهاد المقادير اللي عطاتكم صراحه كتجي هي ديك في الحلاوه. نتوما الا بغيتو تزيدوا السكر يمكن لكم. صافي ضفت داك نص سيترو ديال الحليب وغادي نطحن المكونات كاملين مزيان. في هذه المرحله هذه يمكن لكم تصفيو الخليط، انا هنا ما غاديش نصفيه وغنوضعه مباشره في واحد الكاسرون ونحطه فوق النار اللي تكون هكا متوسطه مع التحريك مره مره حتى كيوصل لنا هذا الخليط هذا لدرجه الغليان. كيف ما كتشاهدوا معايا حتى كيغلى لكم الخليط بهذا الشكل هذا، صافي كنعرفوا ان هاد التحليه هذه وجدت معنا مباشره. غادي نجيب هاد التحليه هذه وغادي نفرغوها في الكؤوس. صافي هنا كما كتشاهدوا معايا طفيت عليها النار وغادي نوضعها في الكيسان ديال التحليه. المهم هاد الكيسان راه كبارين شويه، وكما قلت لكم هاد التحليه اقتصاديه وكتخرج كميه كثيره. يعني عمرت لي هاد الكيسان بربعه، انا درت في الاول غير 3 وفي التالي زدت واحد الكاس وعمرته حتى هو. المهم كتجي واحد التحليه اللي ساهله واقتصاديه ولذيذه دغيا كتوجد تنفعكم هكا في السحور، لان فيها المكسرات، فيها التمر وكذلك الحليب، يعني تعطيكم شويه ديال الطاقه يعني النهار ديالكم. هنايا من بعد ما بردات هذيك التحليه يعني كنخليوها في الثلاجه واحد المده حتى كتماسك وكتشد راسها، عاد كندوزو نزينوها. انا هنايا زينتها بشويه ديال البنان وحبات هكا ديال التمر اللي قطعتهم بهذا الشكل وكتجي على هذا الشكل هذا. ثاني حاجه غادي نشارك معكم واحد الشوربه اللي كتجي زوينه بزاف ولذيذه. انا كنتمنى انكم تجربوها وتخليو لي الراي ديالكم في التعاليق. المهم غادي نحتاجوا لهاد الشوربه هذه واحد الحبه ديال الطماطم وحبه ديال البصله اولا البورو اللي عندكم اللي متوفر عندكم. غنقطعها وكذلك غادي نجيب هنا عندي شويه الكرفس اللي حتى هو غسلته ويكون عندي طري وغنقطعو حتى هو وغنديرو في الهاشوار. بالنسبه للكرفس انا درت واحد الكميه لا باس بها، وكذلك كتضيفوا شويه ديال القزبر ومعدنوس حتى هو كيكون هكا مع الكرفس. صافي غنطحن هاد المكونات كامله يعني في الهاشوار حتى كطحن ليا رقيق، يعني ديك البصله وكذلك الكرفس والربيع والطماطم كطحنوا جيدا. عاد غادي نوضعهم يعني في الكوكوط اللي غنوجدوا فيها هاد الشوربه هذه. صافي انا كما كتشوفوا خديت الكوكوط ودرت فيها واحد الكميه ديال زيت الزيتون، وهنا غنضيف عليها داك الكرفس والطماطم والبصله اللي طحنا من قبل وغنوضعهم فوق النار. كنخلي هاد المكونات كتشحر مزيان مزيان، لان ضروري في الشوربه ديالكم تخليو داك المكونات كتشحر في الاول مزيان.
هنا غادي نضيف الخضر اللي غنحتاج في هاد الشوربه هادي. هنا عندي شويه ديال الملفوف وشويه ديال الجزر، وكذلك عندي شويه القرعه خضراء والبطاطا. صافي هادو هما الخضر اللي غادي ندير. الا بغيتو تضيفوا نتوما شي خضر كتعجبكم يمكن لكم تضيفوها، مثلا بحال القرعه الحمراء اولا اي خضره عندكم. صافي غادي نشحر هاد الخضر هادي مع داك الكرافس والبصله ومطيشه، نخليهم هكا يتقلاو واحد شويه. مباشره غادي نبدا كنضيف عليهم التوابل. وقبل ما نضيف التوابل عفوا غادي نضيف هنايا واحد الكميه ديال السمك. انا عندي هنا الميرنه، خديت واحد جوج الحبات ديال الميرنه اللي نقيتهم وفيليتهم مزيان من داك الشوك ديالهم وضفتهم لهاد الشوربه هادي. بالنسبه لهاد الشوربه كتجيب نكهه الحوت كتجي رائعه بزاف. المهم هنايا درت شويه ديال الفلفل الاسود ودرت شويه الكركم، وكذلك غادي نضيف شويه ديال الزنجبيل، وغادي نضيف شويه التحميره، وكذلك غنضيف هنا عطريه ديال الحوت. المهم درت واحد المعلقه صغيره ديال عطريه الحوت اللي كتعطي واحد النسمه زوينه لهاد الشرب هادي. الا متوفرش عندكم يمكن لكم تستغناو عليها. وغادي ندير كذلك الضامه ديال الحوت، حتى هي غادي تعطينا واحد النسمه زوينه. الا ما كانش عندكم عطريه الحوت يمكن لكم تكتفيو غير بالضامه ديال الحوت. صافي وغادي ندير معلقه صغيره ديال مركز الطماطم وغنحرك مزيان هاد المكونات ونخلي هاد الخضره هادي كتقلى مع بعضياتها في داك التوابل اللي ضفنا ليها. مباشره غادي نبدا هكا كنضيف المرق الكافي اللي غطى ليا فيه هاد الشوربه هادي، وكذلك يعني اللي غيبقى ليا من بعد. المهم انا هنايا غندير شويه الماء، وفي الاخير كما غتشاهدوا معايا غنضيف كذلك واحد داك الماء ديال قشور الكروفيت كما غنوريكم دابا، هو اللي غادي نسم ليا هاد الشوربه هذه من بعد مزيان مزيان. صافي غنسد الكوكوط ونخليها هكا طيب مزيان هذيك الخضره. وبالنسبه لهاد الكميه ديال الكروفيت هي اللي غنضيفو من بعد في الاخير لهاد الشوربه هذه. وكما قلت لكم غادي نحيد هذاك القشور ديال الكروفيت غنحتفظ بهم باش غادي نحضر واحد المرق اللي غنضيفه في الاخير. كما كتشاهدوا معايا كنحيد القشره ونحتفظ بها. وبالنسبه لهاد القمرون اللي كنقيه غادي نقسموه من بعد على زوج باش هكا يجيوني ديك القطع باينين في الشوربه ديالي. غنستمر هكا حتى نسالي هاد القمرون هذا كامل نقشرو، وغنوضع هذاك القشره ديالو في واحد الكاسرون ونضيف عليه الماء ونخليه كيغلي. من بعد ما غادي يغلي داك الماء غادي نصفيه من هاد القشور هذا وغنضيف هذاك المرق هو اللي غادي نضيفو للشوربه ديالي. هنا من بعد ما طابت كما كتشوفوا راه ما كيبقاش فيها الماء بزاف. غادي نطحن هاد الخضر هادي مزيان بالبراميكسور او اللي يمكن لكم تطحنوها في الخلاط الكهربائي. صافي حتى كطحن لكم مزيان وكتولي هذاك الشوربه ديالكم منسجمه وكريمه كتلاحظوا معايا كتولي كريميه. صافي هنايا غادي نضيف عليها مباشره هذاك المرق ديال الحوت او ديال الكروفيت، وكتبقى الكثافه ديال الشوربه ديالكم كيف ما كتبغيوها نتوما. المهم انا هنا غنضيف هذيك الكميه اللي قلت لكم ديال الماء ديال الكروفيت، وغنضيف هذيك الكميه ديال الكروفيت اللي قطعت صافي ونضعها فوق البوطه تغلي وتعاود نخليها تبقى تغلى مزيان. ملي غتغلى غادي نضيف عليها الشعريه. صافي هنا نخليها تغلى وتعاود، وكما قلت لكم غنضيف عليها الشعريه. يمكن لكم تضيفوا شعريه اولا الشعريه ديال السفه، او يمكن لكم تضيفوا كذلك حتى شعريه صينيه اولا شعريه الارز حتى هي غتجي زوينه. صافي كتخليوها كتغلى مزيان، ومن بعد ما كتشوفوا ان هذاك الشوربه ديالكم بدات كتعقد، يعني فاش كنضيفوا لها داك الشعريه بحال كتزيد هكا تقل واحد شي شويه ما كتبقاش هكا خفيفه بزاف. صافي وكنخليوها وكنقدموها كتجي رائعه هاد الشوربه هذه. كنتمنى انكم تجربوها كتجي لذيذه بزاف. المهم الوصفه الثالثه اللي غنقترح معكم اليوم هي هاد المسمنات المعمرين اللي كيجيب واحد الحشوه اللي رائعه، يعني تقولوا كامله غير حوت. وغادي نشكلوا منها جوج شكيلات ديال المورقات بواحد العجينه اللي كتجي
مقرمشه وغتولي معتمده عندكم ان شاء الله في الشهر الفاضل. غديروها لجميع المملحات ديالكم، وكذلك حتى الحويجات هكا اللي كيكونوا حلوين. كما شفتوا معايا درت واحد الكميه ديال الدقيق، كيبقى على حساب الرغبه وشحال نتوما بغيتو ديروا. وضفت شويه ديال الفينو، تقريبا يعني كندير نصف الكميه ديال الدقيق اللي كنديرها بالفينو. مثلا درت زلافه ديال الدقيق كندير نصف زلافه ديال الفينو. وضفت شويه السكر وشويه الملحه وثلاثه معالق ديال زيت نباتيه. يمكن لكم تعوضوا الزيت النباتيه بمعلقه ديال الزبده اللي تكون هكا طريه، تكون بحراره مطبخ، وتعجنوا بالماء يكون شويه دافي ولا يكون بحراره المطبخ، يعني ماشي مشكل الماء، لان غنعجنوها وغنجمعوها وغادي تبقى هكا ترتاح وغادي تدلك راسها. كما شفتوا معايا انا هنا ما دلكتهاش بزاف، غير بمجرد انني جمعتها ودخلت ليا الدقيق دخل مزيان هكا في العجين وتجمعت بهذا الشكل. صافي غنغطي عليها ونخليها ترتاح حتى غادي نوجدوا الحشوه هكا. غادي تطلق راسها عفوا، وغادي تشوفوا معايا من بعد كيفاش غادي تولي هاد العجينه هذه. هنايا في واحد المقلاة وضعت واحد شويه ديال الزيت نباتيه، وغنوضع واحد الحبه ديال البصل، وغنضيف ليها شويه ديال الملح باش هكا هاد البصله هذه ديالنا كتنزل وكتدبل مباشره. غادي نضيف عليها واحد 250 غرام حتى 300 غرام ديال الصدر ديال الدند اللي مطحون. يعني بطبيعه الحال حتى كتنزل البصله عاد كنضيفوا لها دند، ولا يمكن لكم ديروا حتى صدر ديال الدجاج هو كطحنوه كفته كيجي زوين. يعني كندير واحد 300 غرام اولا 250 غرام، وكنحاول انني نفرتها مزيان مع داك البصل. صافي كنبقى نحرك جيدا حتى كيبان لي ان داك الصدر ديال الدجاج بدا كيدخل معاه هكا الطياب. مباشره غادي نضيف هنايا واحد الحبه صغيره ديال الجزر اللي محكوكه في الحكاكه الرقيقه، وعندي هنا شويه ديال الملفوف حتى هو مقطع رقيق، وحبه صغيره اولا متوسطه ديال الكورجيت اولا القرعه الخضراء حتى هي حكيتها في الحكاكه الرقيقه. المهم جربوا هاد الحشوه هذه بهذه الطريقه، يعني ضيفوا لي هاد الخضر هذه وهذا الشيء اللي غادي نعطيكم دابا، وغتشوفوا انها كتجي يعني بحال كتاكلوا كل شيء فيه الحوت وكتجي رائعه ولذيذه. هنا غادي نبدا نضيف التوابل. يعني ضفت شويه ديال الفلفل الاسود، غنضيف شويه ديال القزبر مطحون، قزبر يابس بطبيعه الحال، شويه التحميره، وغنضيف هنايا شويه ديال الكمون ماشي بزاف باش هكا ما يمررش ليكم، ومعلقه صغيره ديال عطريه الحوت، عفوا معلقه صغيره ديال عطريه الحوت، وشويه ديال الكركم. وكذلك غنضيف واحد المكعب ديال الضامه ديال الحوت اللي كيعطيها هو واحد النسمه زوينه بزاف. ولا كانت عندكم حتى العطريه ديال هكا اللي كتكون ديال قشور الكروفيت وديال الحوت هكا حتى هي ضيفوها. صافي كيف ما شفتوا معايا ضفت حتى شويه ديال صلصه الصوجا، وغنضيف واحد الكميه ديال الكروفيت تقريبا واحد 100 غرام او 150 غرام هكا مقشره. صافي وكنبقاو نخلطوا مزيان هاد المكونات مع بعضياتها حتى كتنسجم وكتهبط ليا داك الخضره مزيان وكتشحر ليا هاد المكونات جيدا. هنا كنضيف شويه ديال الهريسه، وكتبقى الهريسه على حسب الذوق ديالكم. وغادي نضيف كذلك هنا شعريه ديال الارز او الشعريه الصينيه اللي نقعتها في الماء ديال القشور ديال الكروفيت. يعني داك الكروفيت اللي نقيت خديت هذاك القشور ديالهم وغليتهم في الماء، وهذاك الماء هو اللي رقت فيه هذيك الشعريه باش هكا كتجينا منسمه اكثر. صافي وكنحرك مزيان، وفي الاخير ضفت شويه ديال بودره الثوم وشويه ديال القزبر ومعدنوس اللي مقطعين حتى هما رقيق. صافي غنحرك مزيان وكتخليو هذيك الشعريه ديالكم اولا الشعريه الصينيه كتبقى كتشرب هذيك العطريه وكتخليوها تشحر واحد دقيقه اولا 2 دقائق مع دوك المكونات. هنا من بعد ما وجدت الحشوه وخليتها تبرد، هنا غادي ندوزو للعجين. كما كتشاهدوا معايا العجينه كتجي مطلوقه وكتدلك راسها، يعني بلا ما تحتاجوا انكم تدلكوها، غير جمعوها وغطيوها وكما شفتوا معايا كتجي مدلوكه واحد العجينه زوينه بزاف. صافي هنا غادي نشكل كويرات
يعني هنا غندير كويرات لي صغيره وغندير 2 كرات لي كبار. كما غتشاهدوا معايا غندير نصف الكميه كرات صغيورين، والنصف الاخر غندير واحد 2 كرات ديال بسمن يكونوا كبارين كيف ما كتشاهدوا معايا. نوريكم هكا كيفاش غادي نخدموا بهم. نغطيهم عفوا واحد شويه يرتاحوا باش هكا يعطونا الطعم في الخدمه. بما ذوبت الزبده وغادي نبدا مباشره نخدمهم. هنا غادي نبدا معكم بهاد الكره الكبيره ديال المسمن، نوريكم كيفاش غادي نخدموا هاد الطريقه ديالها. هنا في الاول كنطلقوها غير بالزيت فوق سطح العمل، يعني حتى كنرققوها مزيان مزيان وكيولي يبان لينا سطح العمل من هذاك العجين. عاد كنبداو كنديروا الزبده في الوسط ديالها. فاش تكونوا تبسطوا العجين ديالكم يعني ما تديروش هكا الزبده في الاول، يعني حتى لهاد المرحله هذه كما كتشاهدوا معايا حتى رققت العجينه مزيان. عاد ضفت الزبده مذوبه وغادي نبدا كنطوي هاد العجين بهذا الشكل هذا، يعني كنطويه على شكل مسمنه بشكل عادي، غير هو ما كنطويهاش هكا على 4. فاش غادي نطويها هاد الطويه الثانيه هانتوما غتشوفوا معايا غنطويها وغنعاود نطوي وحده على وحده صافي. وكنديروا دائما الزبده مذوبه ما بين كل طيه وطيه باش هكا هذاك العجين كيجينا مورق وكيجي مقرمش من الداخل. صراحه هذا العجين هذا يعني غتوليو معتمدين، يعني غتبقاو هكا ديروه دائما في رمضان. صراحه كيجي زوين وانا دائما كنعتمدو هكا في جميع المملحات. وفاش كيطيب في الفران كيتورق وكيطيب، وكذلك يعني فاش كتسخنوه من بعد كيجي تاني مقرمش وكيبقى محافظ على القرمشه ديالو. بالنسبه لديك 2 كرات الكبار راني درت لهم نفس الطريقه كما شاهدتوا معايا. وهنا غنوريكم يعني هاد المسمنات الصغار اش غندير ليهم حتى هما، يعني غنطلقهم حتى هما كذلك بنفس الطريقه حتى كيولي بان ليا سطح العمل. وغادي ندير شويه ديال الزبده مذوبه وغنطويهم على شكل عفوا مسمنه مربعه. صافي الطريقه سهله موضحه في الفيديو، يعني دغيا دغيا كيوجدوا. صافي غنطلقهم كاملين بنفس الطريقه وغندوز نكمل معكم المرحله فاش غادي نعمروا هاد المورقات او هاد المسمنات اللي كيكونوا في الفران، اللي صراحه كيجيو بنان ولذاذين. غير جربوهم بهاد الطريقه غيوليو معتمدين عندكم. صراحه انا وليداتي كيحماقوا عليهم وكيعجبوهم، يعني ما كتبقى فيهم حتى شي حبه، وانا اكيد نتوما الا جربتوهم غادي يعجبوكم. صافي غنستمر حتى نكمل ديك الكميه كامله ديال المسمن اللي عندي. صافي كما كتشاهدوا معايا هنا من بعد ما كملتهم كاملين، وهنا غادي نبدا باول مربع، هذاك المربع الكبير باش نوريكم هذوك بحال البوراك، يعني غنديرهم بحال شكل البوراك ولكن كيجيو عامرين وزوينين صراحه. المهم كنطلق العجينه مزيان، يعني واحد المربع اللي يكون هكا يكون متساوي ويكون على شكل مستطيل تقريبا. هاد المستطيل هذا غنخرجوا منه 2 ديال لي رولي او 2 ديال سيجار هكا اللي كيكون طويل اللي غنقطعوه من بعد. كندير هكا الحشوه في هاد الطرف وكندير كذلك الحشوه في الجهه الاخرى، وعاد كنقسم العجين من الوسط كما غتشاهدوا معايا. يعني كنخليو يعني الحشوه كتكون غالبه على العجينه، كتجي كيجيو زوينين صراحه هادو غير جربوهم. المهم فاش كنلوي هاد المسمن هذا يعني كتجي غير طبقه من الفوق وطبقه من التحت ديال العجين، داكشي علاش كيتورقوا لينا هاد المسمنات هادو كيجيو مورقين من الداخل. صافي نخليكم مع الفيديو، الطريقه موضحه وسهله يعني ما كتحتاج للشرح. بالنسبه لهاد الجوانب هادو ديال العجين اللي كيكونوا هكا زايدين كنحاولوا اننا نحيدوهم. صافي مباشره كنهزهم نيشان كنحطهم في اللاطه اللي غتدخل الفران.
هنا غندوزو لهادوك المربعات الصغيورين اللي شكلناهم على شكل مسمنات صغار. غنطلقهم واحد شويه وغندير هكا الحشوه في الوسط ديال هاد المسمن بهذا الشكل هذا، وكنكثروا الحشوه باش هكا كتجينا هذاك المسمن كيجينا عامر وزوين ومقرمش. ما كتجيناش العجينه غالبه على الحشوه، بالعكس كتجينا الحشوه غالبه على العجين. وهذا العجين هذا راه فاش كيدخل الفران يعني كيتورق وكيتنفخ وكيجي زوين. صافي انا كنجمعها بهذا الشكل على شكل ظرف، وكندير فيها واحد الحبه ديال الزيتون في الوسط. نعاود معكم واحد الوحده باش تشوفوا الطريقه جيدا. وفي هذا الاثناء يعني فاش كتكونوا قربتوا تساليو يعني بهذا المسمن ديالكم، كتكونوا شاعلين الفران من الفوق ومن التحت، يعني العافيه اللي تكون متوسطه. الا كان عندكم فران ديال الضو شعلوه من الفوق ومن التحت العافيه 200 درجه. الا كان عندكم فران ديال الغاز عفوا يعني شعلوه غير من التحت وخليوه حتى يسخن الفران مزيان، ودخلوا هاد اللاطه ديالكم الفرن وخليوها كطيب مزيان على خاطر حتى كتورق وكطيب عاد كتهبطوا اللاطه ديالكم لتحت كتاخذ اللون ديالها وكتحمر. هنا قبل ما ندخلهم غندهنهم بشويه ديال البيض مع صلصه الصوجا. وبالنسبه لهادوك لي رولي الطوال هادو يعني غنقسمهم كما غتشاهدوا معايا. المهم كنقطعهم على شكل مربعات اللي يكونوا هكا بحال متساويين، وكنشرطهم هكا بالموس من الفوق، يعني غير واحد شويه من الفوق. كنحاول انني ما نوصلش للحشوه لداخل باش هكا كيجي فيهم واحد التشكيل اللي زوين، وحتى داك الفويطاج كيولي باين فاش كيطيبوا. صافي مباشره غندخلهم في الفران ونخليهم يتحمروا ويطيبوا كيف ما قلت لكم. يعني هنا زينتهم شويه ديال بافو. صافي ملي غيطيبوا غنوريكم في الاخير الشكل ديالهم. هنا غندوز نوجد معكم واحد العصير الاقتصادي وسهل كيجي لذيذ. هنا خديت واحد شويه الليمون وحيت ليه داك الازاز ديالو وقشرته وحيت منه داك العلف. وكذلك غندير نفس الطريقه لهاد الحامضه هذه، حامضه اللي تكون هكا صفراء ومن الاحسن تكون فيها الماء باش هكا تعطيكم الكميه ديال الماء كثيره. وغنحاول انني نحيد ليه هاد الازاز بالموس، يعني غير داك القشره الصفراء فقط، يعني ما كنوصلوش القشره البيضاء. وكذلك بالنسبه حتى لليمون اولا البرتقال حتى هو كنحيدو ديك القشره البرتقاليه فقط. صافي كنقشرو وكنقسمو بحال هكا وكنشوف الا فيه هذيك العظيمات اللي كيكونوا فيه، لانهم حتى هما فيهم ديك المروره، يعني كتلقوا لنا المروره وكنحاول ان نتخلصوا من كاع داك العظم اللي كيكونوا فيه لداخل. وغادي نحتاجو معاه واحد الحبه ديال التفاح الاصفر. المهم هنايا غناخذ الخلاط وغنوضع فيه كاع هاد المكونات. انا راه تحذفات لي واحد اللقطه هنا من هاد الفيديو هذا. المهم غادي ندير الحامض والليمون والتفاح، غنضيف عليهم ونص ديال الماء والسكر على حسب الذوق. تقريبا درت واحد 8 المعالق كبار حتى ل9 ديال السكر على حسب الذوق ديالكم، كيخرج تقريبا واحد 2 ديال العصير. صافي هنايا غادي ندوز مباشره نوجد معكم واحد المقيله ديال لادانت سهله وخفيفه ودغيا كتوجد. خديت واحد الهاشوار وضعت فيها ستر ديال لادانت تقريبا واحد 300 غرام، وضفت عليها واحد الحبه صغيره ديال البصل شويه الربيع، وغنضيف التوابل اللي هي شويه الكركم شويه زنجبيل وشويه ديال البابريكا وكذلك شويه القزبر يابس. صافي كنطحن هاد لادانت هذا مع العطريه والبصله والربيع، نطحنو مزيان وصافي. وكندوزو للمقله باش غادي نوجدو الصوص اللي غنرافقوا بها هاد الكويرات ديال لادانت. هنا في واحد المقلاة وضعت واحد الحبه صغيره ديال البصل، غنضيف عليها شويه ديال زيت الزيتون وفص ديال الثوم. بالنسبه للتوابل اللي ذكرت معكم قبيله هما اللي غنديرهم كذلك هنايا مع هاد البصيله والثومه وكذلك الطماطم. المهم هنايا غنحرك مزيان حتى تنزل ليا البصله، عاد نضيف المكونات الاخرى. صافي هنايا كنضيف ملي كتنزل البصله ديالي كنضيف لها شويه ديال الملح، وكنضيف كذلك حبه ديال الطماطم اللي محكوكه وشويه ديال الفلافل الوان اللي كانت متوفره عندكم. ما متوفراش ماشي مشكل، كتعطي واحد النسمه زوينه. وغادي نضيف داك العطريه اللي قلت لكم، شويه التحميره شويه القزبر يابس شويه السكينجبير
وشويه الابزار. المهم العطريه اللي درت في الاول هي اللي غنديرها دابا، وغادي نضيف عليها كذلك واحد الاضافه اللي كتعطي واحد النسمه زوينه، اللي هي واحد شويه ديال الزعتر المجفف او الزعتر يابس. غنحكو بين يديا، هو كيعطي واحد النسمه زوينه لهاد المقيله هادي كما غتشاهدوا معايا. صافي وكنخليو هاد المكونات كامله كتنزل هكا على خاطرها على العافيه مهيله، باش هكا داك الصوص كتجينا واقفه وكتجينا عقده ولذيذه. كتخليو ديك الطماطم مع داك البصل مع الفلافل يطلقوا في بعضياتهم، العافيه مهيله كيف ما قلت لكم، وكتشحروا مزيان. عاد من بعد كنضيفوا الكفته ديال لادانت. صافي كما شفتوا معايا هنا من بعد ما تعسلات هذيك الطماطم ودابت هذيك البصله، عفوا يعني خاصكم تخليو حتى تذوب ديك البصله ديالكم مزيان باش هكا ما تجيش تجي باينه هكا في الماكله، كتجي دايبه وكتجي زوينه صراحه. المهم هنايا غادي نكور هذوك لاداند او ديك الكفته ديال الصدر اللي طحنت معكم، نكورها ونحطها في المقيله ونغطي عليها ونخليها طيب العافيه مهيله. اي مقيله اي حاجه درتوها خليوها طيب العافيه مهيله عفوا، باش هكا كتجيكم لذيذه. وهنا من بعد ما طابت لي ديك المقيله قدمتها في ديك الطويجين ديال الفخار، كتجي صراحه واحد المقيله زوينه ولذيذه. غير جربوا هاد الوصفات اللي شاركت معكم، ان شاء الله غتنال استحسانكم وغترغكم، وكاع افراد العائله غتعجبهم ان شاء الله. المهم كان هذا هو الفيديو ديال هذا النهار. كنتمنى انكم تشجعوني بلايكاتكم وتشجعوني بتعاليقكم الزوينه، وكنتمنى اهم حاجه انكم تجربوا الوصفات وتخليوا لي تعاليقكم الزوينه ان شاء الله. صراحه كل شيء كيجي زوين عن تجربه وجربتهم، ماشي غنشكرهم لكم حتى تجربوهم نتوما وغادي تحكموا. المهم هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، الى اللقاء الى وصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.